<متد distint> <applause> أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعد أسبحنا أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وَشَرِّ مَا بَعْدَهُ أَصْبَحْنَا وَأَصْبَحَ الْمُلْكُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ خَيْرَ هَذَا الْيَوْمِ وَفَتْحَهُ وَنَصْرَهُ وَنُورَهُ وَبَرَكَتَهُ وَهُدَاهُ وَأَعُوذُ من شر ما فيه وشر ما بعده أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه واعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين اللهم اني اسالك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه واعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله. لا اله الا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا على فطرة الاسلام وكلمة الاخلاص. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم عنيفاً مسلما وما كان من المشركين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنه عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنه عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وجنة عرشه ومدد كلماته بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شأني كله ولا تكن لي الى نفسي طرفه عين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شاني كله ولا تكن لي الى نفسي طرفه عين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفه عين يا حي يا قيوم بِرَحْمَتِكَ أَسْتَغِيثُ أَصْلِحْ لِي شَأْنِي كُلَّهُ وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ يَا حَيُّ يَا قَيُّومُ بِرَحْمَتِكَ أَسْتَغِيثُ أصلح لي شأني كله ولا تكن لي إلى نفسي طرفة عين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم واعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم. واعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من العجزِ والكسلِ والجبنِ والحرمِ، وأعوذ بك من فتنةِ المحيا والمماتِ. اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم واعوذ بك من فتنه المحيا والممات اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم وأعوذ بك من فتنة المحيا المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم. واعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم. واعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والحرم، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن न حَمِيدٌ مَجِيدٌ